طفت وطلعت من خيمتي، طلعوني الجماعة وأطلب من الله ساعدتونا خير وما ساعدتونا خير، وأني مرة وحدانية والله، لا ولد ولا بنت ولا غير الله، شايف والحز على وجوه العالم، على وجوه العالم والله العظيم، وذيك هي خيمتي ملقوحة. طيب خالتي شو طلعتي من خيمتك من أغراض؟ ما طلع شيء يا أبوي والله، ملقوحة ذيك برامات، والله برامات، والله برامات. لا عندي جوال ببرادي باللام هذا. طيب ما خالتي انت هاي اول مره تطوفين، شلون وضع البرد عليك؟ شلون الشتاء؟ شلون الثلج؟ شنو الشتاء يا ابني؟ لا هذا الرجال دز لي صوبه راعي هالبيت. ولا صوبة ولا شيء ولا أكلة ولا شربة غير الله، شايف؟ وبدالتنا بدل نغسله من هين ونلبسه من هين، هذا من نوع اللباس يعني، لأن احنا تاركين كل شيء وماشي. شلون وضع البرد والشتوي عليكم؟ شلون الوضع يا ابني؟ شايفه مطر كل حاز نطوف والحز ثلج علينا، هذا الوضع يا أبويا، أكثر من هالوضع بي؟ وإحنا قاعدين تمطر الدنيا تمطر، قلنا ما نطوف شوي إن المي فايت علينا، هي كاني وبنيتي وما لنا غير الله، ما لنا غير الله يا خاي، وإن المي فايت علينا وعندنا حطبات تحمينا عليهن، وما ظل عندنا لا حطب ولا عندنا شيء، وما لنا غير الله تعالى، هذا اللي عندنا. وفاتت علينا المي وفرشنا غدا مي، لحفنا غدا مي، احراماتنا حالتنا حاله، الله يساعد. واحنا فارشين ما حسينا ودرينا الا المي فاتت علينا، كانه هيك مزدراب، شلنا الفرش انها تشر مي، قمنا ودشرناها وتركناها ووقفنا على حيننا للصبح، قاعدين وقامت تمطر الدنيا وما حسينا ودرينا الا ان غرقانين بلحفنا بفرشنا بكل شيء، شلنا حالنا وطلعنا، لا عندنا صوبه لا عندنا خيمه لا عندنا شيء انا، وما عندنا غير الله انا وهالبنيه. من الصبح بلشت بها الثلج، ثلج ايش بدنا نسوي؟ وهي انا قاعدين لا نار لا شيء، قاعدين بهالخيمه والمي جوانا جاريه شفت عينك. مره وحدانيه وعندي 8 اولاد وحالتنا حاله والله العظيم، وضفنا بالماي وبعد ما ضفنا بالماي ردينا نشفنا نشحر وننشف وترد المي، والله العظيم حالتنا حاله والمي والحطب مي، وما نقدر نعلق اي شيء، خلف الله على الحرمه مقعدتنا صار لها نهارين ورد النوبه لحد الثلج، والله العظيم حاله حاله.
انا شفت عينك. انا جيت قولت عن الميه فايته، جينا على اساس لان نقضي بحاجه يعني ما نخليها تفوت المي، ولكن البحيره حواليها سكرت المي كلياتها حواليها، يعني الميه فاتت علي، وين بدي اروح؟ ودي انام فوق المي، شو بدي اسوي؟ ما عندي مطرح، يعني ما عندي مطرح حتى اجي الوها.